سمع الله لمن حمده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم اهدنا بفضلك فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. اللهم انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم ربنا انت القوي ونحن الضعفاء اليك، ويا ربنا انت الغني ونحن الفقراء اليك. اللهم يا واصل المنقطعين صرنا اليك. اللهم هب لنا من لدنك عملا صالحا يقربنا اليك. اللهم انه قد انقضى ثلث رمضان، فاجعلنا ممن قبلت صيامهم وقيامهم، واجعلنا ممن قبلت منهم قراءة القرآن والصلاة خالصا لوجهك الكريم. اللهم صلاة وقراءة لا رياء فيها ولا سمعة، فتقبل منا يا رب العالمين. اللهم شفع فينا الصلاة، وشفع فينا الصيام، وشفع فينا قراءة القرآن، وشفع فينا صلاة القيام، واجعلهم سببا في دخولنا الجنان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا، وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم اعتق رقابنا من النار، ورقاب آبائنا من النار، ورقاب أمهاتنا من النار، ورقاب مشايخنا الذين علمونا القرآن من النار، ورقاب أصحاب الحقوق علينا من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. اغفر لنا يا غفور يا رحيم، اغفر لنا يا غفور يا غفار ما قدمنا من الذنوب من الليل والنهار، إنك أرحم الراحمين، وإنك غفور كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا غفور فاعف عنا. اللهم ارحمنا يا رحمن، وتب علينا يا تواب، واسترنا يا ستير. استرنا فوق الأرض، واسترنا تحت الأرض، ولا تفضحنا يوم العرض عليك يا كريم. اللهم بلغنا ما بقي من رمضان، اللهم بلغنا ما بقي من رمضان، ووفقنا واهدنا إلى القيام والصيام وقراءة القرآن والصلاة على الوجه الذي يرضيك عنا يا أرحم الراحمين. اغفر لنا ولوالدينا وارحمنا كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمنا كما ربونا صغارا. اللهم ارزقنا بر أمهاتنا، وارزقنا بر آبائنا، وارزقنا بر إخواننا وأخواتنا، وارزقنا الإحسان إلى أبنائنا وبناتنا، وارزقنا الإحسان إلى زوجاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. واستر نساءنا ونساء المسلمين، واستر بناتنا وبنات المسلمين. لا تدع لنا في هذه الساعة المباركة ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا وقضيته، ولا مريضا إلا وشفيته، ولا محروما إلا وأعطيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضائبا إلا رددته إلى أهله سالما ظالما يا رب العالمين. اللهم من أرادنا والإسلام والمسلمين ومصر بخير فوفقه إلى كل خير، ومن أرادنا والإسلام والمسلمين
وبسوء سوء أو شر فارسل ضره واجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدبيرا إنك على كل شيء قدير. وصلى اللهم على خاتم المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.